الأعلام المغربية تهتز مرفرفة بلاذقة والشوارع المغربية وكذلك الشوارع العالمية حيث يتواجد المغاربة. الحلم تحقق، روسيا نادت واستجبنا للدعاء. ومن أين؟ من الكوديفوار حيث تتواجد الفيلة الضخمة وبكم؟ ب2-0. ثعلب ماكر وأسود جائعة اتحدا على فيلة الكوديفوار بمملكتهم وانتزعوا بطاقة التأهل لمونديال روسيا لكأس العالم. الأسود التي لم تتلقى شباكها أي هدف وتصنف ضمن المنتخب الوحيد في العالم الذي ينهي التصفيات بدون أن يدخل عليه هدف. دخل المغاربة عازمون على تحقيق حلم طال عليه الزمن كثيرا وتفصلهم نقطة وحيدة لوضع الأقدام في مونديال روسيا. منذ بداية المباراة تبين التأهل بتحكم الأسود في زمام الأمور وأثقلوا كاهل الفيلة بهجومات متتالية وكأنهم يلعبون في أرضهم. عرضية من ضرار، تمويه من بوطيب، الحارس في خبر كان، الكرة في الشباك، التأهل على الأبواب. تحركت الآلة الإيفوارية لعلها تدرك تأخرها، لكن تحركها زادت أثقلته الماكينة المغربية بهدف العميد بن عطية الذي جاء كقطعة ثلج على الفيلة الإيفوارية. انتهاء الشوط الأول وبداية الفصل الثاني من المغامرة، لكن عزيمة وقوة المغاربة أجبرت أصحاب الدار على التواضع أمام أسد إفريقيا الذي بات يرعب كل المنتخبات. رسميا المنتخب المغربي في كأس العالم بروسيا. رفيق الأنشير، تارودان.